بسم الله الرحمن الرحيم. من بعد ما شفنا الشابيتر 2 ديال لاتوميستيك وشفنا بارتي 1 ديالها اللي هو سبيكتر ديميسيون، غنشوفو هاد ليكزيرسيس هذا اللي جمع تقريبا ديك البارتي كامله ديال شابيتر 2. نبداو على بركة الله. عطاونا هاد الطابلو هذا، قالولنا كومبليتي لو طابلو سي ديسو، عطاونا لي لونغور دوند بالمتر، قالولنا نحسبو الفريكونس ديالهم بالهرتز اللي هو ايضا بالسكوند موان زان، وقالنا كذلك نحسبو النومبر دوند اللي هي نو بار بالسنتيمتر موان زان، وقالنا كذلك نحسبو لينيرجي بالجول والبيريود تي بالسكوند. اول حاجه كيفما شفنا حنا نعرفو الفريكونس هو ني كنا شفنا كيساوي هو سي سوغ لامدا، اللي كيساوي سي وهي الفيتاس ديال اللوميير اللي كنعرفوها كاملين هي 3.10 متر بار سكوند، غادي نقسموها على هاد لامدا اللي عطاونا اللي هي 4.10⁻⁷ اللي عطاوها لينا بالمتر. غادي نمشي المتر مع المتر تبقى السكوند موان زان اللي هي الهرتز. غادي نحسبوها نلقاوها تقريبا كتساوي 7.10⁻⁻ سكوند موان زان اللي هو الهرتز. غنمشيو دابا للنيبار، والنيبار كيفما شفنا هو النومبر دوند واللي كيساوي ايضا هو 1 على لامدا، اللي كيساوي ايضا هو 1 على هاد لامدا اللي عطاونا الاولى اللي هي 4.10⁻⁷. هادي عندنا بالمتر وهما طالبينها منا بالسنتيمتر موان زان، وكنعرفو حنايا بلي 1 متر فيه 100 سنتيمتر، يعني فيه 10 على بويسونس 2 سنتيمتر، يعني غادي يكفينا نضربو هنايا 10 أس 2 باش نحولو من المتر للسنتيمتر. فاش غادي نحسبوها غنلقاوها هي 2.5 10 أس 4 سنتيمتر. دابا غادي نحسبو لينيرجي كيفما شفنا في غولاسيون دو بلانك، شفنا بلي لينيرجي كتساوي هي اش فوا ني، اللي كتساوي ايضا هي اش و ني هي سي سوغ لامدا، شفناها دابا سي على لامدا، اللي كتساوي ايضا اش عطاوها علينا ديما كيعطيوها في المعطيات كونستونت دو بلانك اللي هي 6.26 جول فوا سكوند. وني حنا حسبنا الني الاولى هي 7.5 يعني غادي نضربوها في 7.5 عفوا 7.5 هادي عندنا بالجول فوا سكوند، وهادي عندنا بالسكوند موان زان اللي هو هرتز. غنمشي السكوند مع السكوند غتبقى لينا بالجول، يعني لينيرجي بالجول. غادي نحسبو هادي في هادي غنلقاوها تقريبا كتساوي هي 4.96 دابا غادي نحسبو البيريود تي. كيفما شفنا تي كيساوي هو 1 على ني، اللي كتساوي ايضا هي 1 ني حسبناها هي 7.5 هي 7.5 اللي غادي نحسبوها هادي عندنا بالسكوند موان زان اللي هو الهرتز. فاش غادي نطلعو السكوند موان زان هنا غتولي بالسكوند، والتي اصلا طلبنا منا بالسكوند. فاش غادي نحسبو هاد العدد هذا 1 على 7.5 غنلقاو تقريبا كيساوي هو 1.33 10 أس 15. نكملو. هنا عطاونا لونغور دوند هي 3.10 أس 9، طالبين منا ني حتى غادي نحسبوها بنفس الطريقة. غادي نعوضو سي سوغ لامدا، لامدا غنعوضها بهاد العدد هذا، والسي عندنا ديما كونستونت اللي هي سرعة الضوء اللي هي 3.10 أس 8 متر بار سكوند. غادي نحسبوها غنلقاوها تقريبا هي 10.17، يعني غادي نقسمو على هادي هنايا. أما ني باغ غادي نشدو 1 على لامدا، يعني 1 غادي نقسموها على هاد العدد هذا وغنضربوه في 10 أس 2 باش تحول لنا من المتر للسنتيمتر. ومن بعد فاش غادي نحسبوه غادي نلقاو تقريبا كيساوي هو 3.31 في 10 لا بويسونس 6 سنتيمتر موان زان. أما لينيرجي اللي هي اش فوا ني، اش عطاوها لينا هي هادي، وغنضربو في هاد العدد هذا اللي هو ني، غادي نلقاوها تقريبا حتى هي كتساوي 6.63 في 10 أس 17. وغادي نمشيو نحسبو البيريود اللي هو تي، 1 مقسوم على هاد العدد هذا اللي غيعطينا 10 أس 17. دابا نمشيو آخر لونغور دوند اللي عطاونا هي 3.10 أس 12. كذلك ني غادي نحسبوها هي سي على لامدا، سي غادي نقسموها على العدد هذا اللي غيعطينا 10 أس 20. ني باغ اللي هو 1 على لامدا اللي غادي يعطينا 3.3 في 10 أس 9. لينيرجي اللي هو اش كونستونت دو بلانك فوا ني في هاد العدد هذا اللي غادي يعطينا غنحسبوها غيعطينا حتى هو 6.63 في 10 أس 14.
والبيريود هو 1 على 10 على بويسونس 20. لا عطينا 10 على بويسونس موان 20. دوز دابا دوزيام كيستيون. قالو لينا لو سبيكتر دو لاتوم هيدروجين à l'état fondamental présente dans série de Paschen. كيف ما قلنا série de Paschen هو n égale à 3. ها هو قلنا série de Paschen هو n égale à 3. وقالو لينا une raille de longueur d'onde lambda est égale 1875 نانومتر. يعني عندنا واحد السبيكتر عطانا 1875 نانومتر في السيري دو باشن. المطلوب منا قال لينا كيلي لا ترانزيسيون اسوسي ا سيت راي. يعني قال لك منين جا لينا هاد الالكترون هذا، من نيفو. يعني عندنا السيري دو باشن عرفنا دابا هو ان ايكال 3، وبغينا نعرفو الالكترون واش جا من ان ايكال 4 ولا ان ايكال 5 ولا 6 ولا 7 ولا لانفيني. غادي نطبقو هنايا ديك لا لوا دو ريدز اللي هي هادي اللي شفناها. لوا دو ريدز هي هادي، 1 على لامدا كتساوي ار اش 1 على ان او كاري ناقص 1 على بي او كاري. أول حاجة قالو لينا سيري دو باشن. قلنا دوزيامون عندنا باشن يعني ان إيكال 3 و بي هي اللي معرفناش علاش تنقلبو. وعندنا لوا دريس تيقولنا بلي ان سوغ لامدا كتساوي هي ار اش عامل 1 على ان او كاري ناقص 1 على بي او كاري. هاد لامدا عطاوها لينا في المعطيات هي هادي 1875. نعوضو بها 1875 كتساوي ار اش حتى هي كذلك عطاوها لينا في المعطيات اللي هي هادي، هي 1.0677 في 10 أس 7 متر موانزان. نعوضوها بالقيمة ديالها 10 بويسونس 7 اللي بالمتر موانزان، عامل هو 1 على ان او كاري. ان قلنا هو 3 حيت عندنا باشن، و 3 أس 2 هي 9 ناقص 1 على بي باش نقلبو او كاري. دابا عندنا هذا عندنا بالمتر موانزان وهذا عندنا بالنانومتر، وكنعرفو بلي كما شفنا 1 نانومتر كيساوي هو 10 بويسونس موان 9 متر. يعني غنضربو هذا في 10، غنضربو هنايا في 10 أس ناقص 9 باش نحولوه بالمتر باش حتى هذا يبقى بالمتر، وغنشدو هذا غنهبطوه لتحت غنضربوه في هذا العدد هذا. حاولوا تخدموا هذا التمرين هذا. يعني إلا هبطنا ضربنا في هذا العدد غنلقاو تقريبا كيساوي هو 20.57 اللي كيساوي هي 1 على 9 حيت هذا صافي حيدنا جبناه هنا ناقص 1 على بي او كاري. غندو هاد 1 على 9 لهاد الجهة هادي تبقى لنا 1 على 20.75 ناقص 1 على 9 حولنا هنا كتساوي ناقص 1 على بي او كاري. نضربو في ناقص باش نحيدو هاد الناقص نحيدوها من دابا، نضربو هنا في ناقص غيولي زائد، حتى هنا نضربو في ناقص غيولي زائد، وهنا كذلك نضربو في ناقص غيولي ناقص. غنحسبو هادي غنلقاوها تقريبا كتساوي هي 0.062 اللي كتساوي 1 على بي او كاري. يعني بي او كاري كتساوي هي، يعني غنطلعو هاد هنايا غنهبطو بي غنهبطو العدد هنايا، يعني بي او كاري غتساوي هي 1 على 0.062 اللي كتساوي تقريبا هو 16.1. دابا إلا بغينا بي غنديرو الغاسين هنا تولي بي عندنا كتساوي هي غاسين ديال 16.1 اللي تقريبا كتساوي بي هي 4. يعني هاد الإلكترون هذا جا عندنا من ليطا ان إيكال 4، يعني جا عندنا من هاد ليطا هادي نيفو 4 وهبط عندنا النيفو ديال باشن اللي هو نيفو 3. إذا الإلكترون جا عندنا من بروميير إيطا ديكسيتي ديال باشن. قلنا باشن هو هذا، عندنا هنا النويو 1 2 3 4 5، عندنا 1 2 نيفو 3 نيفو 4 والنيفو 5. باشن عندنا هو هاد النيفو هذا هو ديال باشن، يعني هذا هو ليطا فوندامونتال ديال باشن. هادي بروميير إيطا ديكسيتي، يعني الإلكترون جا عندنا من بروميير إيطا ديكسيتي اللي هو النيفو 4. دابا جاوبنا على هذا لقينا بي إيكال 4. دابا وقالوا لينا كالكولي لا فارياسيون دينيرجي ديال ليميسيون، حيتاش كيمشي عندنا من بي لان الإلكترون كيمشي من واحد النيفو كبير لواحد النيفو صغير. وكذلك قالوا لنا نحسبو ني. نبداو هو الأول بهاد لا فارياسيون دينيرجي دلتا أو من بي لان. بي كنا لقيناها هي 4 حسبناها دابا، و ان عندنا باشن اللي هي 3 اللي كتساوي هي انرجي فينال يعني او 3 ناقص انرجي انيسيال اللي هو او 4.
دائما بالفالور ابسوليد اللي كتساوي هي اش نو اللي كتساوي كذلك اش سي سوغ لامدا. غادي نخدمو دابا بهادي حيت طلبو لنا في الثاني حسبوني، يعني ما عندناش دابا ني عندنا غير سي وعندنا لامدا وعندنا اش كونستانت بلانك، يعني دلتا اي قلنا دلتا اي من نيفو 4 لنيفو 3 كتساوي هي اش فوا 6 سوغ لامدا. اش عطاوها لينا هي 6.26 عفوا 62 10 أس ناقص 34 مقسومة على لامدا اللي عطاوها لينا كذلك اللي هي 1875 نانومتر مضروبة في سي عندنا هو سرعة الضوء اللي هي 3 أس 8. هادي عندنا الجول فوا سكوند، هاهي جول فوا سكوند. هادي كذلك عندنا بالمتر بار سكوند، غنمشي السكوند مع السكوند. وهادي عندنا بالنانومتر، غادي خصنا نحولوها للمتر باش يمشي لينا هاد المتر مع هاد المتر تبقى لينا بالجول. غادي نضربوها في 10 أس ناقص 9 باش نحولها من نانومتر للمتر. وفاش غادي نحسبوها غنلقاو تقريبا هاد الانرجي هادي كتساوي 1.05 في 10 أس ناقص 19 جول. هادي هي الانرجي ديميسيون من نيفو 4 لنيفو 3. دابا غادي نحسبو الفريكونس نو كنعرفوه هو يساوي 6 سوغ لامدا. سي هو سرعة الضوء 3 في 10 لا بويسونس 8. لامدا هي عطاوها لينا هي 1875. هادي بالمتر بار سكوند. هذا بالنانومتر غنضربوه في 10 أس ناقص 9 باش نحولوه للمتر، وغيمشي المتر مع المتر ويبقى لينا السكوند موانزان اللي غادي نحسبوها غتساوي هي 1.6 في 10 أس 14 سكوند موانزان اللي هي نيت كتساوي 1.6 في 10 لا بويسونس 14 هرتز. بهنا كنكونو سالينا اكزرسيس 3 ديالنا، وسالينا كذلك البارتي الاولى ديال الشابيتر 2. غادي ندوزو ان شاء الله باش نكملو الشابيتر 2 ونشوفو كذلك ديكزرسيس ديالها. كيف ما العاده ما تنساوش بصالح الدعاء ديالكم، بارطاجيو مع اصحابكم اللي تعم الفائده. ما فهمتش شي حاجه خليها في كومونتير، وشكرا.